هي الراية على منطقة الوسط وضربة أرضية، الله! جول للفريق العراقي، جول للفريق العراقي. ناظم من ضربة أرضية قوية يسجل الهدف الأول للفريق العراقي. ناظم شاكر بالدقيقة 36 من الشوط الأول يسجل الهدف الأول للفريق العراقي. ناظم شاكر بالدقيقة 36 يسجل الهدف الأول للفريق العراقي.